السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمرين حول التحولات النووية. تبع معي نص تمرين. هو التمرين يقول: يقال أن الجزائر تملك 10 أضعاف الاستهلاك العالمي من الطاقة الشمسية، فالجزائر تسعى لاستغلال الاحتياطي الهائل من الطاقة الشمسية، الطاقة البديلة التي تملكها. لنحسب جغرافيا هذا المخزون الاحتياطي السنوي، لذلك نستعمل في يوم ربيعي شدة الأشعة الشمسية متوسطة. وين تكون شدة الأشعة الشمسية متوسطة في يوم ربيعي؟ عربة تغذى بالطاقة الشمسية مساحة خليتها المساحة الفعالة هي S تساوي 8 fois 10 puissance moins 3 متر كاري. باستعمال جهازي أمبير متر وفولت متر قمنا بقياس شدة التيار الناتج، فوجدنا E تساوي 0.02 أمبير، والتوتر بين طرفيها هو U تساوي 3.0 فولت، وعليه تكون الاستطاعة المنتجة هي P تساوي E فوا U، والتي تساوي 0.06 واط في هذه المساحة. أولا، إذا علمت أن مساحة الجزائر هي S Algérie égale 2,381,741 كيلومتر كاري، وأن متوسط الوقت المشمس هو 12 ساعة يوميا، وأن ثلثه للنبات والحيوان والإنسان الإنارة الطبيعية، وثلثه يتلبد بسبب السحاب والأحوال الجوية، ويبقى ثلث احتياطي هو 4 ساعات يوميا، فما هي قيمة الطاقة E ألجيري الاحتياطية السنوية؟ السؤال بالك كنت تقراه كيما هاكا شغل يبان لك كومبليكي، برك السؤال سهل، سؤال سهل جدا. غادي نجاوبو على او الجيري الطاقة او الجيري او الجي. اش قالك عليها؟ قالك الاحتياطية سنويا، الاحتياطية سنويا. ريماركي معايا اش عطاك بلي الاستطاعة هو 0.06 واط من تكون مساحة قدرها 8 فوا 10 بيسونس موان 3 متر كاري. من كانت اس سي اللي راه عطيها لك هنا تسوى 8 فوا 10 بيسونس موان 3 متر كاري، شحال تكون الاستطاعة؟ تكون بي، هاد البي اللي هي 0.06 واط تكون بي. اس الجيري غادي تكون عندك بي الجيري، خرجها لنا بي الجي ش تساوي في العملية الثلاثية تساوي هذه في هذه على هذه، معناتها اس الجي فوا بي على اس سي. اس الجي مساحة الجزائر اللي عطاها لك بسهلة، وماركي الوحدة تاعك اللي راها كيلومتر كاري، 2,381,741 كيلومتر كاري، 2,381,741 كيلومتر محولة للمتر كاري. ما تنساش بلي راها كاري معناتها فوا 10 بيسونس ربع كاري تاعك، سما تولي لك 10 بيسونس 6 فوا بي الاستطاعة اللي لقيناها شحال عطاها لك 0.06 واط ديفيزي بار اس سي اللي عطاها لنا تسوى 8 فوا 10 بيسونس موان 3 متر كاري، 8 فوا 10 بيسونس موان 3. كاين اللي راه يسقسي هنا على درنا 6 باسكو تو سامبلومون راه عندك كيلومتر كاري بغيت تحوله للمتر كاري، كيلومتر متر 10 بيسونس 3 و كاري تولي لك 10 بيسونس 6. انا درنا علاش. دروك نحسبوها رابيدمون. بي ا ال جي شحال تعطينا باش نروحو نجاوبو على السؤال؟ بي ا ال جي تساوي 2,3,8,1,7,4,1 فوا 0.06 نديفيزوها بار 8 تعطينا 1,78 1,79 نديروها بالتدوير. الوغ فوا 10 بيسونس موان 3 طلع الفوق تولي 3 مع 9 صافي مع 6 صافي 9، ومن هنا راه كاين 4 تسمى 9 مع 4 صافي 10 بيسونس 13، والوحدة اللي راها خادمة اللي هي الواط.
هو المطلوب هو حساب EALG. نعلم أن P تساوي E على T، الاستطاعة تساوي الطاقة على الزمن، أو PALG معناتها EALG ورانا نحوس عليها سنويا معناتها اون اني، الزمن هو عام، اون اني شراو محولة للسكوند باش نكونو نخدمو بالوحدات الدولية، خرجو EALG تساوي PALG فوا تي. PALG اللي رانا حاسبينها شحال قلنا لقيناها 1.79 10 puissance 13. التي تاعنا اللي هي اون اني محولة للسكوند فوا 365 فوا 24 فوا 3600 نحسبوها رابيدمون تعطينا EALG وبالوحدة الدولية اللي هي الجول. 1.79 مضروبة في 365 فوا 24 فوا 3600 ونخرجو الريزولتا 5.64 10 puissance alors 2 4 6 7 10 puissance 7 مع 13 صافي فوا 10 puissance 20 والوحدة جول اللي هي وحدة دولية في القانون تاع الاستطاعة P تساوي E على T. P بالوات، T بسكوند، والأو تخرج لك بالجول، من بعد بغا يتحولها بعد لا سحق يتحولها حولها. الوغ هنا كاين واحد الملاحظة، هاد ال EALG اللي رانا مخرجينها هي في 24 اور، لو كان جات الشمس كاينة 24 اور. 24 اور. الوغ حنا غادي نستعملو الشمس لمدة 4 ساعات، اون فري غادي نستعملوها لمدة 4 ساعات باسكو كاين إنارة طبيعية تدي تولد، وكاين السحاب والأحوال الجوية يدي تولد، وتبقى 12 ساعة هو اللي غادي نستعملو حنا. معناتها هادي في 24 ساعة في 4 ساعات في 4 اور شحال تعطينا عملية ثلاثية EALG تاع 4 اور اللي راه باغيها هو في الحل تاعه اللي هي 5.64 فوا 10 puissance فوا 10 puissance 20 عفوا فوا 10 puissance 20 مضروبة في 4 سوايع ومقسومة على 24 ساعة، والتي تساوي لنا نضربوها فوا 4 sur 24 غيتخرج لنا 9.4 فوا 10 puissance 19 جول. نفيريفي غير الأسس رابيدمون، نفيريفي الأسس. 5.64 فوا 4 divisé par 24 exactement 9.4 fois 10 puissance 19 جول. هذه هي E تاعهم EALG اللي راه باغينا نحسبوها في هذا السؤال. هنا كنا قادرين نديروها لها بلي عملية ثلاثية في 24 ساعة يكون عندنا EALG، وحنا خاصنا EALG في 4 ساعات فقط. شحال غادي تعطينا؟ تعطينا EALG تاع 4 ساعات تساوي 4 فوا EALG divisé par 24. فوتو السؤال اللي بعده دروك. السؤال اللي بعده يقول احسب حجم الماء V بالمتر المكعب اللازم رفعه ارتفاعا قدره H تساوي 1000 متر سنويا ثم يوميا. هذا تاني سؤال يبان كومبليكي، بصح اون فري هو تاني هذا تاني ماشي كومبليكي، باسكو قالك احسب حجم الماء، كنت هو تحت راه عاطيك كتلة حجمية تاع الماء، هاي اقراها، راه عاطيك جي تساوي 10 متر بار سكوند او كاري، وراه يقول لك إذا قمنا بتحويل نصف هذه الطاقة، معناتها النص تاع هذه الطاقة هذه اللي راها اللي حسبناها تاع EALG حسبناها سنويا، نصها نصها نحولوها إلى طاقة كامنة انتقالية EALG sur 2 والتي تساوي ندوك نحسبوها نصها نحولوها إلى طاقة كامنة انتقالية غادي تتحول إلى EPP، وقانون EPP اللي يسوى MGH. بيان، باش ترفد لنا ارتفاع 100 متر، معناتها H تاعنا هتسوى 100 متر، جي طوها لنا 10 متر بار سكوند او كاري. شنو المطلوب؟ هو حساب M، والام تاع H2O هو غو في، معناتها باش نحسب في تعطيني ام سور او نقطة. هذا مكان
سما دروك باش نحسب ام إلا نحسب او بي بي، و او بي بي هي نصف الطاقة، هي نصف الطاقة. او شو قال لك سنويا ثم يوميا، غادي نبدوها بسنويا باسكو او الجي رانا حاسبينها سنويا. شحال رانا لاقينها؟ او الجي رانا حاسبينها سنويا، ولا السؤال او الجي سنويا رانا لاقينها 9.4 10 puissance 19 جول. 9.4 10 puissance 19 جول sur 2. غادي تعطينا 9.4 sur 2 صافي normalement 9.4 sur 2 ça fait 4,7. معناتها EPP تساوي 4,7 fois 10 puissance 19 جول. EPP تساوي MGH، جبد M تاعك تساوي EPP على GH. EPP تاعنا هي 4,7 10 puissance 19 جول divisé par GH. G تاعنا هي 10 في 1000 متر. ام تاعنا تساوي 4,7 فوا 10 بيسونس. هنا تحت راه عندنا 10 بيسونس 4 تطلع الفوقها مع 19 تولي 15. بون هنا راها ام راها بالكيلوغرام باسكو رانا في القانون تاع او بي بي. ام جي اش، اش بالمتر، متر بار سكوند كاري، وهنا كيلوغرام ياك راكم عاقلينها. و او بي بي بالجول، هادي رانا نتمشو بها بالجول. ام تاعنا تساوي 4,7 فوا 10 بيسونس 15 كيلوغرام. نشوفوها ما شحال تسوا. الوغ كنا ديجا دايرين في تساوي ام على غو، ام على غو والتي تساوي 4,7 10 بيسونس 15 كيلوغرام مقسومة على غو اللي عطاوها لنا نقروها هنايا شحال تسوا غو. غو تسوا 1 كيلوغرام بار لتر، 1 كيلوغرام بار لتر معناتها 1. تعطينا في تساوي 4,7 فوا 10 بيسونس 15 لتر. هذه راها باللتر، هو راه باغيها بالمتر كوب. بالمتر كوب نحولوها للمتر كوب تعطينا في تساوي 4,7 فوا 10 بيسونس 15 نقصوا لها 3 باش تولي المتر كوب 10 بيسونس 12 متر كوب. هذه سنويا سنويا سنويا. من بعد باش نديروها يوميا نديروها تو سامبلومون يوميا. عندنا في عام، عندنا في بار جور، ان جور. شحال تسوا في جور؟ تساوي في فوا 1 ديفيزي بار اون اني محولة فوا 365 جور فوا 24 فوا 3600. رابيدمون 4,7 فوا 10 بيسونس 12 متر كوب divisé par 365 fois 24 fois 3600. نحسبوها رابيدمون ونخرجوا لهم في في الجور في اليوم الواحد يوميا 4,7 divisé par 365 fois 24 fois 3600 اللي تعطينا ريزولتا 1,49 10 puissance moins 7 مع 12 صافي 10 puissance 5. 1,49 10 puissance 5 وحدة متر كوب. فوالا توجور يبان التمرين هذا هو. نشوفو السؤال اللي بعده. نعتبر أن طاقة الإشعاع الشمسي الناتجة عن تفاعل وحيد هو تفاعل اندماج نواة الهيدروجين 2 H2 مع هيدروجين 3 H3 لتشكل هيليوم 4 هيليوم 4 2. عرف تفاعل الاندماج النووي ثم اكتب معادلاته. الاندماج هو تفاعل نووي عبارة عن التحام نواتين خفيفتين، ما تنسوش التعريف، بفعل ما تنسوش تقولوها هذه حرارة كبيرة جدا لينتج عنه نواة ثقيلة نسبيا بارابول للأولى، ما هي تقعد خفيفة، بالإضافة إلى طاقة تظهر على شكل حرارة. معادلته كما هنا في هذه الحالة راه عندك اندماج H2 1 مع H3 1
كي يتلايمو هادو راه على بالنا بلي نمدو الهيليوم ك2. الوغ كون نطبقو قوانين الانحفاض هي نورمالمون بلوس اكس ا زد، ونطبقو صودي بتطبيق صودي باش يكون حل نموذجي قوانين صودي. بتطبيق قوانين صودي عندنا 2 بلس 3 انحفاض كتلة تساوي 4 بلس ا، معناتها الأ تاعنا تساوي 1. وعندنا 1 بلس 1 إيكال 2 بلس زد، معناتها الزد تاعنا عطينا 0. هنا انحفاض كتلة وهنا انحفاض شحنة. الوغ هاد الحاجة هادي تنكتب عندها 1 الفوق 0 تحت الموافقة لنيوترون 1 0، معناتها المعادلة تاعنا تنكتب H2 بلس H3 دوتيريوم مع تريسيوم يعطونا هيليوم 4 بلس نيوترون 1 0. فوالا نشوفو لا سويت. احسب طاقة ربط EL على A لكل نوية لنواتي الهيدروجين 2 و 3 ونواة الهيليوم 4، واستنتج النواة الأكثر استقرارا. بيان، EL على A حساب EL على A تاع كل وحدة فيهم H21 H31 وهيليوم 4. بون نبدو بالقانون اللي هو EL تساوي دلتا M فوا سي كاري. اوبليجي اننا نبدو لهم بالقانون دلتا M فوا سي كاري. القانون تاعها دلتا M تاعها شا يقول؟ سوا زاد ماس بروتون بلس ا موان زاد اللي هو عدد النيوترونات في كتلة النيوترون ناقص كتلة النواة كومبلي. الو فيريفي لا عطاونا كلشي ولا لا. عطاونا كلشي هنا، ماس بروتون ماس نيوترون 2 1 و 3 1 و 3 و 4 2 الهيليوم 4 2. الو نبدو دلتا ام تاع H21 اللي هي زد تاعها اللي هي 1 فوا ماس بروتون بلس 2 موان 1 صافي 1 فوا ماس نيوترون عفوا ناقص ام تاع هيليوم 4 2 تاع هيدروجين 2 1. بعد نروحو لهادي دلتا ام تاعها شا غادي تسوا 1 فوا ماس بروتون، شحال فيها من نيوترون 1 موان زد 3 موان 1 صافي 2 ماس نيوترون ناقص ام اش 3 1. ويبقى لنا دلتا ام تاع الهيليوم 4 2 اللي هي 2 فوا ماس بروتون بلس 4 موان 2 صافي 2 فوا ماس نيوترون ناقص ماس هيليوم 4 2. هادو قاع راهم عندنا غادي نحسبوهم ديريكتومون رابيدمون في الكالكولاتريس ونحطو ريزولتا تاع دلتا ام تاعنا ديريكتومون. الوغ عندنا ماس بروتون 1,00866 بلس ماس بروتون 1,00728 ناقص 2,01355 تعطينا ريزولتا 239 10 puissance moins 3. 239 10 puissance moins 3 والوحدة unité. دلتا ام هادي masse proton plus 2 masse neutron, masse proton plus 2 masse neutron, masse proton 1,00728 plus 2 fois masse neutron هي 1,0866 moins masse تاع هيدروجين 3 اللي هو 3,01550 تساوي تعطينا ريزولتا 9,1 fois 10 puissance moins 3. 9,1 fois 10 puissance moins 3 دائما unité. نروحو نحسبو التالية دلتا ام تالية 2 masse proton plus 2 masse neutron. 2 masse proton 1,00728 عفوا fois 2 plus 1,0866 تاني هي fois 2 ونقصو منها 4,0150 تعطينا ريزولتا 0,03038 0,03038 unité. رانا خرجناهم نضربو كل وحدة فيهم في 931,5 سيستم تاع من يكونو دلتا ام بالunité ونخرجو EL تاع H21 EL تاع H31 واخيرا EL تاع هيليوم. الوغ غادي نديروها لهم هنايا باللي رانا دايرين 2,39 fois 10 puissance moins 3 عفوا
موان 3 ورانا ضاربينها في 931.5 9 بار سي كاري فوا سي كاري تاع القانون تاعهم اللي يتختزلو يعطونا ريزولطا. غادي نوجدوهم كاع من بعد نفوتو 9,1 fois 10 puissance moins 3 مضروبة في 931.5 9 بار سي كاري فوا سي كاري تاع القانون يتختزلو نحطو ريزولطا. والأخيرة 0,03038 فوا 931.5 9 بار سي كاري فوا سي كاري تاع القانون يروحو ونحطو ريزولطا. دونك غادي نقدبو لي دلتا امتنا ونضربوهم في 931.5. كاين اللي يبغي يكمل بالوحده ماشي مشكل، كل واحد لا ميثود اللي يبغي يخدم بها. فوا 931.5 ونحطو لي ريزولطا 2.22. الوغ الاولى سي 2.22 9 اللي موراها 9.1 9.1 فوا 10 puissance moins 3 مضروبة في 931.5 تعطينا ريزولطا 8.47 عفوا 8.47 9. وأخيرا 0,03038 مضروبة في 931.5 تعطينا ريزولطا 28.29 9 28.29 عفوا 28.29 9. دروك شنديرو تو سامبلومون او ال على ا تاع كل وحده فيهم. او ال على ا اش 2 1 او ال على ا اش 3 1 او ال على ا تاع هيليوم 4 2. هاكا او موان تخدم اليز ما تقعدش غير تخبل. راه عندك لي شيفر تاعك 2.22 8.47 2.22 8.47 2.22 8.47 والاخيره شحال كنا حاطينها 28.29 28.29. هذه قسمة 4 هذه قسمة 3 وهذه قسمة 2. هذه تعطينا 1.11 9 بار نوكليون 8.47 sur 3 8.47 sur 3 تعطينا 2.82 9 بار نوكليون و 28.29 divisé par 4 تعطينا 707 والتي تساوي 707 9 بار نوكليون. نكتبو لهم دروك كلما كان او ال على ا اكبر كانت النواة اكثر استقرارا ومنه النواة هيليوم 4 2 هي الأكثر استقرارا. ونكونوا جاوبنا على السؤال اللي بعده. احسب بماف الطاقة المحررة عند تفاعل الاندماج النووي الحادث. بيان ماف الطاقة المحررة كيما هذا سؤال ثاني ساهل باسكو راه عندك ديجا معادلة التفاعل H2 1 بلس H3 1 تعطينا هيليوم 4 2 بلس نوترون. دونك يا اما تخدمها دلتا ام سي كار يا اما تخدمها او ال او ليبيري تساوي طاقة ربط النواتج ناقص طاقة ربط المتفاعلات معناتها او ال تاع الهيليوم ناقص او ال تاع دوتيريوم ناقص او ال تاع تريسيوم. فوالا طاقة ربط تاع المتفاعلات تاع النواتج النوترون ما عندهاش طاقة ربط معناتها يبقى الهيليوم ناقص طاقة ربط تاع المتفاعلات. هادو زوج يا اما دير ناقص بين قوسين هنا زائد يا اما دخلها ديريكتومون. تعلمو تدخلوها ديريكتومون الموان دخلو ديريكت الموان على المعادلة خيركم. او ليبيري تساوي او ال تاع الهيليوم رانا ديجا حاسبينهم كاع هاهما لا هاهما لا عندك 2.22 عندك 28.29 ناقص 2.22 ناقص الأخيرة اللي هي 8.47 نحطو الريزولطا تاع او ليبيري تاعنا شحال توا 28.29. الوغ هنا مليحة كي تكون تعرف ديجا الريزولطا تاع الطاقة المحررة في الاندماج باش تفيريفي لي ريزولطا تاعك تتراوح ما بين 15 حتى ل 20
وحنا لقيناها 17.6 في هذه الحالة، 17.6 ماف. السؤال اللي بعده، احسب مقدار النقص في كتلة الشمس دلتا ام ال جي اللازمة لتحرير الطاقة الشمسية او ال جي للتفاعل المدروس. تبع معايا الإجابة لهذا السؤال. المطلوب هو إيجاد النقص الكتلي دلتا ام ال جي اللي يجيب لنا هذيك الطاقة اللي كنا حاسبينها قبيل او ال جي. تبع معايا، حنا عندنا طاقة تفاعل واحد، انا ديجا حاسبينها ولاقينها باللي تسوى 17.6 ماف. وانت شحال عندك طاقة كلية؟ عندك او ال جي شحال يلق لها من تفاعل. غادي نديرو بلي غادي نحسبو الان باغ اكزومبل عدد التفاعلات، حيث ان عدد التفاعلات ماشي عدد الانوية، عدد التفاعلات شحال غادي يصرى من تفاعل. نجبد الان تاعي شتسوى او ال جي في طاقة تفاعل واحد معناتها واحد ديفيزي بار 17.6 معناتها او ال جي ديفيزي بار 17.6. الوغ او ال جي كنا حاسبينها قبيله، نجيبوها دروك نسحقوها. او ال جي اللي هي 9.4 10 puissance 19 جول، 9.4 10 puissance 19 جول محولة للماف باسكو اوبليغاتوار يا اما نحولو الماف للجول يا اما الجول للماف، ولا تحتاني 17.6 راه بالماف نحولوه للجول. هاهما عطاونا التحويل الماف جول، نضربوه في 1.6 10 موان 13، نضربوه في 1.6 10 puissance موان 13 ونحسبوا عدد التفاعلات تاعنا شحال. ان راني عاود كتبتها، ان هي عدد التفاعلات في هذه الحالة. 9.4 divisé par 17.6 fois 1.6 ونحطو الريزولتا تاعنا 0.333. غادي نحطو 3.34 10 puissance moins 1 راها هنا. يطلع الموان 13 مع 19 صافي 32 موان 1 صافي 31 10 puissance 31. هذا عدد التفاعلات، هذا عدد التفاعلات. الوغ دلتا ام تاع تفاعل واحد نقدروا نحسبوه. دلتا ام تاع تفاعل واحد شنو غادي يجينا؟ غادي تجينا كتلة الهيليوم زائد كتلة النيوترون نواتج ناقص متفاعلات اللي هي دوتيريوم ناقص كتلة تريسيوم، كلشي راهم عاطينهم لنا. دلتا ام تاعنا غادي تعطينا ماس هيليوم 4.050 بلس ماس نيوترون هي 1, شحال عطاوها لنا 1.00866 ناقص 2 ناقص 3 alors 2.01355 وناقص 3.015 alors نحسبو الدلتا ام تاعنا سي بون راه واجد رابيدمون في كالكيلاتريس 4.050 بلس 1.00866 ناقص 2.015 والأخير اللي هو موان 3.01550 والتي تساوي موان 0.01889 unité. alors خرجت بالموان باسكو تو سامبلومون ان فينال كبير على ام انيسيال. هذه دلتا ام ال جي تساوي دلتا ام نقص كتلة تفاعل واحد مضروبة في ان اللي هو عدد التفاعلات اللي هي موان 0.01889 مضروبة في ان والتي تساوي 3.34 10 puissance 31 3.34 10 puissance 31 ونخرجو دلتا ام تاعنا فوا 3.34 10 puissance 31 وتعطينا الريزولتا موان 630 10 puissance 29 موان 6.30 10 puissance 29. هذا تمرين حتى تحسب بلي راك داير جوست ومن بعد يخرجك فوق، هذه راك بالانيتي.
دلتا ام اي ال جي راها بالانيتي، ماذا بينا نحولوها كيلوغرام. اون بليس هم عاطينا التحويل من الانيتي لكيلوغرام. اي ال جي تساوي موان 6,30 فوا 10 بويسونس 29 بالانيتي. هاي لا تحويل من الانيتي كيلوغرام، نضربوها في 1,66054 10 بويسونس موان 27، نضربوها في 6 0, enfin 1,66054 1,66054 fois 10 puissance moins 27. عندنا دلتا ام اي ال جي شحال تسوى؟ عندنا 6,30 مضروبة في 1,66054 تساوي alors 10,46 مضروبة في 100 صافي موان 10,046 كيلوغرام، موان 10,046 كيلوغرام. فوالا نشوفو السؤال اللي بعده. دلتا ام اي ال جي هذا هو خرج لنا سي نورمال نيجاتيف موان 1046 كيلوغرام. نشوفو السؤال الأخير. إذا علمت أن كتلة الشمس تنقص بحوالي 6 مليون طن في الثانية، 6 مليون طن في الثانية، 6 في 10 أس 6 باش نولو في المليون طن، في الثانية. احسب النسبة R اللي تسوى دلتا ام اي ال جي على دلتا ام، R اللي تسوى دلتا ام اي ال جي على دلتا ام. alors R تاعنا شتسوى دلتا ام اي ال جي، دلتا ام اي ال جي اللي هي 10,046 كيلوغرام، 10,046 كيلوغرام مقسومة على دلتا ام تاعنا اللي عطوها لنا هنا درو، قالوا لنا تنقص ب 6 فوا 10 بويسونس 10 طن. الور هنا الار ما غاديش تحط هذه بالموان باش ما يخرجلناش الار بالنيجاتيف، نسبة هاد الار. الور دلتا ام تاعنا 6 فوا 10 بويسونس 6 طن، الور تحويل من كيلوغرام للطن نضربو في 100، نضربو في 100 تعطينا 6 10 بويسونس 8، 6 فوا 10 بويسونس 8 كيلوغرام. بصح في كل ثانية. الور كنت هنا دلتا ام اي ال جي راها سنوي، راها سنوي. كونسونطري مليح هذا، متكونسونطريش يعطيك ها واش قالك، حيث دلتا ام كبيرة نقص الكتلة السنوي للشمس. وانت هنا قالك إذا علمت أن كتلة الشمس تنقص بحوالي 6 مليون طن في الثانية، والدلتا ام هنا اللي يهضر عليه نقص كتلي، نقص كتلة الشمس سنوية، سنوي. معناتها 6 فوا 10 بويسونس 8 هذه راها في الثانية مضروبة في 3600 للتحويل للأور، مضروبة في 24 مضروبة في 3600 enfin مضروبة في 365 للتحويل للسنة، للتحويل للسنة. ونخرجوا R تاعنا تساوي 1046 divisé par 6 fois 3600 fois 24 fois 365. Donc au résultat 5,52 fois 10 puissance. Alors moins 6 مع moins 8 ça fait moins 14. ماذا تلاحظ؟ أن دلتا ام اي ال جي شبه مهملة أمام دلتا ام الشمس. فوالا تمرين جاي شويه كومبليكي حول التحولات النوويه، الا انه كمل. هذا هو التمرين تاعنا، فيه بعض المعلومات المهمه جدا، يخرب بزاف في التحويلات تاع الوقت. الا خطرو ماركي مليح شرا يهضر، الا راه يهضر على السنه ولا الثانيه ولا اليوم ولا شرا يهضر المعلومات اللي عطاوهم لك وش راهم دوموندي. ان شاء الله تكونوا استفاديتوا من هذا التمرين. ما تنسوش بارطاجوا قناه مع زملائكم باش كاع الناس تقرا. والله هو ولي التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.